خوتي les beIN Sports كما تشوفوا هكذا راهم مجانا، application طلعوا في التلفزيون ولا كاين في التليفون. اللي حب بلا ما يكون كيفاش ديرنا abonner في تيك توك، نديركم like باش تصلوها. على كل حال راني داير فيسبوك فيديو كيفاش beIN Sports اللي تحب كاينه ابري فيها عشوائي. هي الاولى لا ما عرفتش كيفاش يتبعنا في ال live في تيك توك، ندير لكم كيفاش طلعها حتى الجودة اللي تحب. اللي ما امناش اللي كان قلنا يعني فينا سبونا عم مجانا ال application برك باطل، مسحق والو غير connexion تلفزيون ولا تليفون سهلة. ديرونا abonner برك، دعمونا برك ودعونا دعوة الخير، والناس اللي يتسبوا الاخر ربي يوكلكم.